احنا ما طلعنا الا اعلاء لكلمه الله، وما طلعنا عن مطالب لنرجع عن هالمطالب باي ثمن كان. نحن ما روحنا دماء الشهداء حتى تروح هيك. على الرغم من قلتنا هلا، بوجودنا هون منأكد انه الخضوع والاستسلام دونه الرقاب. رقابنا تنشال مقابل انه نستسلم لطاغي او ظالم. نحن في الحرب اسود لا نهاب، نحن في الحرب اسود لا نهاب، وصقور ساميات في السماء، صهوات الخير كانت مهدنا وعليها قد توارثنا الاباء. نحن فرسان لنا الخيل مهود، ان دعا الداعي اجبنا للنداء، في سبيل الله نحيا ونموت، بحياة العز او موت الفداء. واذا ما هتف الداعي الى نصرة الاسلام لبينا النداء، في سبيل الله نحيا في اباء. واذا متنا فان الشهداء. واذا ما أز في الجو الرصاص، جاوبته بالصدى شم الجبال، واذا الحرب بدت انيابها، سارعت أبطالنا نحو القتال، نتحدى الموت لا نخشى الردى، نضرب الأعداء في ساح النزال. ولغير الله لا نحني الجباه، لا ولن نخضع إلا لله. منه نرجو النصر، وهو المرتجى، إله خالقنا جل في علاه. ليس من مات شهيدا ميتا، إنما في جنة الخلد الحياة. ضمضي أمي جراحي، واعلمي أن جرحي التاج إذ يعلو الجبين. واذكري يا أختي بالفخر أخا، راح يسعى لقتال الغادرين. واذكري يا أختي بالفخر أخا، راح يسعى لقتال الغادرين. وإذا مات شهيدا فافخري، وإذا عاد فبالنصر المبين. أصواتنا سوف ترعب الطغاة الظالمين. نحن لن نستسلم، ننتصر أو نموت. الاستسلام دونه الرقاب. رددوا: الاستسلام دونه الرقاب، الخضوع دونه الرقاب، الاستسلام دونه الرقاب، الركوع دونه الرقاب، الخضوع دونه الرقاب، المهادنة دونه الرقاب، المساومة على دماء الشهداء دونه الرقاب.